صباح الخير عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وبارك هاد الجمعة دخل عليكم بالصحة والسلامة، جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. اليوم جديد وفيديو جديد، غادا نصور معكم اليوم كسكسو. غادا شحال هادي ما درت معكم كسكسو، اليوم غادا نصورو معكم كسكسو. راه كلشي كتعرفوا، غير غادي نصورو معكم. قلت غادا نصور معكم هاد كسكسو. كنحتاج ليه اللحم على حسب الافراد، وهاد الشيء كاع تعرفوه، هذا الشو، مطيشه، القرعة، اللفت المحفور، قرعه courgette، قرعه حمراء، بطاطا، خيزو، اللفت الازرق، والعطريه. هاد واحد المعلقة ديال السمن، واحد كركبه البصله، الربيطه ديال القزبر انا ربطتها، العطريه ها هي، عشقة البزار، عشق الخرقوم، عشق السكينجبير، الملح على الحساب، واحد العويد ديال القرفه، ما عنديش القرفه متكوفه. ايوا مبغيتش نطول عليكم الفيديو. واحد شوية الملون درت غير شوية، ما قويتش منه. ايوا خليكم معايا، نتلاقاو ان شاء الله. نبغي نكسكس ومنين نسقي نتلاقاو ان شاء الله. ونهاركم مبروك، اليوم هاد الجمعة مبروك علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي، بالصحة والراحة يا ربي. دابا انا كنقلي في اللحيمات. خليهم يتقلاو مزيان، عاد نبلل عليهم، عاد نروي نطيب الماء مشى شوية. بسم الله، نروي. دابا راه غنكسكس هاد السميد، غادا نطرنو. دابا راه درت 1.5 كيلو، غنسقي لشي حد نبغي، كثرت شوية الطعام، باقا ما رميتش قرعه وبطاطا وقرعه courgette وقرعه حمراء، باقا ما رميتهمش. مطيشه غادي تنحكها. ايوا انا غنكسكس، ما بغيتش نطول لكم الفيديو، كنصوركم غير بشوية بشوية، ما هي غالية. دابا انا غنكسكس هاد السميد، ضروري كيف كندير ليه شوية باش يغلاط شوية، طرشو غير في بعضياتو. ودابا غندير ليه شوية الزيت، ندير شوية الزيت وغادي نرميه يفور، خليه يفور مزيان عاد نعاودو. ايوا صافي، دابا غندير شوية الزيت وغادي نديروه يفور مزيان، كنبغي نعاودو عاد نخليكم معايا عقب نتلاقاو ان شاء الله. دابا انا حطيت هاد الكسكاس، غادي التعويده الاولى، بسم الله. التعويده الاولى، كنعاودو في الكسكاس. دائما كنعاودو في الكسكاس. سخون. وصافي دابا نقادو، دابا هو راه شرب هذاك الماء في الكسكاس، صافي دابا نقادو ثاني ونعاود نفورو. كنفورو 3 المرات تا يموت مزيان. دابا راه خليته في الكسكاس تا مات وفار مزيان، طاب مزيان، عاد عاودته. ايوا تنتلاقاو ثاني في التعاويده الثانية. صافي انا نرمي هاد الخضرة طيب الكرعه، بسم الله. الربيعه ودرتو حزمه. بطاطا، كاين اللي بغى بطاطا. مطيشه محكوكه، حكيت مطيشه، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، ما نبقى ثاني كنطول الفيديو لا. هذه غنعاودها للاخر صافي. صافي هذه هي اللفان. طابت دابا ها الخضرة طابت صافي. غادي نزيد شوية البزار، غنزيد شوية العطريه صافي، ونعمر وصافي ونسكي. ما غاديش نطول عليكم الفيديو. ايوا نتلاقاو عند السقيه ان شاء الله. صافي دابا غادا نخليه شوية، نرقدو شوية بلاتي شوية باش يشرب هاد الماء ديالو. بسم الله. صافي دابا راه طاب. ندير فيه واحد شوية ديال البزار، واحد شوية السمن تا هو غادي نديرو فيه باش يجي بنين الطعام. درت فيه هادشي كيجي بنين. شوية سكينجبير، شوية الزيت، ايوا عاد شوية الملحة، شوية الملحة. عرفتي كنا كنديروا هاد شوية البزار وشوية ديال السمن وشوية ديال الزيت البلدية اللي غنديرها. ملي كديروا هاد السمن وهاد شوية العطريه في الطعام كيجي الطعام بنين بنين بنين. دابا راه غتخلي السمن تيذوب، خلي السمن تيذوب، عاد غنحركو غادا نرميه. صافي دابا غنخليه تيذوب هاد السمن الحار يذوب، عاد ندور فيه بيا وعاد نرميه فور ونسقيه. ونتلاقاو عند السقيه ان شاء الله. غنزيد شوية العطريه ثاني في البرمة، شوية البزار وشوية داكشي باش يجي بنين. انا نسقي صافي، انا ساليت، غادا نسقي. انا غندير هاد العاشق مع مراج ديال السمن، غندير السمن في مقلية بيه، والسمن دايرة في كسكسو. بسم الله. ونوريكم غير الروا ونوريكم صافي بسم الله. دايرة واحد الحارة في الكسكاس. ايوا صافي خليكم معايا تنقاد وغادي نوريكم هاد الطعيمه منها تعجبكم. صافي انا سقيت، ها هي الطعيمه، هي سقيتها زوينة بنينه، ونتمنى تعجبكم. ولا عجبتكم خليو لايك. ها كندور ندور نقول ماك دور ندور ندور قبل الكسكسو. يا بالصحة والراحه. السلام عليكم. وجبة اخرى ان شاء الله، وجبة اخرى ان شاء الله. خليكم معايا وان شاء الله يا ربي.